اليوم غادي نحاولوا نكملوا تمارين صفحه 52. exercice 8 l'eau de mer ماء البحر. L'enseignant de Samy a lui demandé de prévoir la masse de l'eau de mer présente dans une bouteille, puis de vérifier sa prévision. Donc l'enseignant de Samy الأستاذ ديال سامي طلب منه باش انه يترقب la masse de l'eau de mer présente dans une bouteille. دونك عندنا واحد القنينه فيها واحد الحجم ديال ماء البحر، والاستاذ ديال سامي طلب منه باش انه هو يترقب ولا يخمن لا ماس ديال هاد لو فوليوم ديال ماء البحر اللي موجود في هاد القنينه، بوي دو فيريفي سا بريفيزيون، ومن بعد يتحقق من هاد الترقب ديالو اولا هاد الفرضيه ديالو بالنسبه لهاد لا ماس. مي il ne sait pas comment faire، لكن سامي ما عرفش كيفاش يدير. Il dispose de tout le matériel courant de laboratoire et des informations suivantes. بالرغم ان عنده كاع الماتيريال اللي كاين في اللابوراتوار و لي انفورماسيون سويفونت اللي هما عنده لا ماس فوليوميك دو لو دو مير ايتيليزي، يعني الكتله الحجميه ديال لو دو مير اللي كاين في لابوتي. غو مير ايغال 1,1 كيلوغرام بار لتر. وعنده aussi le volume V de la bouteille, V égale 75 millilitres. دونك المعلومات اللي عند سامي عنده الكتله الحجميه ديال هاد ماء البحر اللي كاين في هاد القنينه، وعنده الحجم ديال الماء ديال البحر اللي كاين في هاد القنينه هي 75 مليلتر، وعنده الماتيريال ديال لابو كوم باغ اكزومبل لا بالانس الكترونيك لي زيبروفيت. Donc, prévoit, question A, prévoit la masse M de l'eau de mer présente dans la bouteille. Donc, هنايا ويسك سامي ما عرفش، نتوما غتكونوا عارفين، نتوما راك درتو الدرس ياك ولا لا. دونك نتوما غتجاوبوا على هاد لا كيسيون. prévoit la masse M de l'eau de mer présente dans la bouteille. دونك اشنو عندنا غو اللي هي الكتله الحجميه، وعندنا ديال لو دو مير، وعندنا الحجم في. بغينا الكتله ديال هاد الحجم في نترقبوها. إلا لاحظتوا الكتله الحجميه هي كبر من 1، مفهوم؟ كبر من 1 كيلوغرام باغ لتر، لان الكتله الحجميه اللي هي قال 1 كيلوغرام باغ لتر هي ديال لو نورمال ماشي لو دو مير، مفهوم؟ اذا كبر من 1 دونك كبر من غو ديال لو العادي. وإلا كانت كبر من لو ديال، نفترضوا انها كون كانت ايكالا 1، كون كانت ايكالا 1 دونك 75 مليلتر شحال غتكون لا ماس ديالها. نحولوا بعدا نحولوا هاد الكتله الحجميه باش تكون عندنا هنا المليلتر ويكون عندنا هنا الغرام، مفهوم؟ دونك ناخذ واحد الورقه ستيلو. عندي غو égal 1,1 كيلوغرام بار لتر. فاش نقول كيلوغرام بار لتر يعني راه كتكتب هكا، كيلوغرام في البسط 1,1 كيلوغرام كاينه في البسط، واللتر كاينه في الماء قام. دونك غادي نحول هادي غنحاول نحولها للمليلتر، وهادي نحولها للغرام. عارفه انا بالنسبه لواحد كيلوغرام شحال كيساوي، هي 1000 غرام. دونك الا بغيت نحول كيلوغرام للغرام خصني هنا نضرب في 1000. دونك غتولي عندي هي 1.1 مضروبه في 1000 غرام ديفيزي باغ. هنا بقات ليا اللتر خصني نحولها للمليلتر. عارفه ان 1 لتر شحال كتساوي بالمليلتر، كتساوي 1000، هي 1000 مليلتر. دونك 1000 كتمشي مع 1000، دونك كتبقى ليا هي نفسها، سواء انها بالكيلوغرام باغ لتر او لا انها بالغرام باغ مليلتر. ايغال 1,1 غرام باغ مليلتر. نفترضوا ان هاد غو ايغال 1 غرام باغ مليلتر، وعارفين غو اشنا هي لا ماس على لو فوليوم. دونك بويسك عندنا لو فوليوم هو 75 مليلتر، دونك هنايا اكيد ومؤكد غادي تكون عندنا لا ماس هي 75 غرام. علاش؟ باش نختازلو 75 تبقى عندنا 1 باش تخرج لنا غو هي 1 غرام باغ مليلتر.
et puisque rho هي supérieure à 1.1 كبر من 1 دونك لا ماس اكيد غتكون كبر من 75 غرام. دونك غنديرو شي افتراض اللي هو قريب كبر من 75 غرام. مثلا نفترضوا انها هي 80 غرام. مفهوم؟ من بعد question B. Fais la liste du matériel nécessaire pour vérifier cette prévision. دونك اشنا هو الماتيريال اللي غادي نحتاجو باش نتحققوا من هاد بريفيزيون، من هاد الترقب هذا. غادي نحتاجو بالضروره لا بالانس الكترونيك. علاش لا بالانس الكترونيك؟ بور ميزوري لا ماس ديال هاد لو فوليوم ديال لو. ولو فوليوم ديال لو هو عندنا اصلا كاين فلا بوتي، مكتوب فلا بوتي هو 75 مليلتر. ونقدروا نحتاجو واحد لا بوتي عندها نفس الشكل ونفس يعني من نفس مصنوعه من نفس الماده ونفس الشكل ديال لا بوتي اللي كاين فيها هاد لو دو مير. ياك واش غنديرو؟ rédiger le protocole expérimental à suivre pour mesurer la masse de l'eau de mer présente dans la bouteille. دونك اش غنديرو؟ الا افترضنا عندنا لا بالونس الكترونيك وعندنا واحد لا بوتي هي نفسها تقريبا، نفسها ماشي تقريبا، نفسها اللي فيها اللي فيها هاد لو فوليوم ديال لو. اش غنديرو؟ اول حاجه كنشعلو لا بالونس، on met sous tension la balance électronique. من بعد كنحطو لا بوتي اللي هي خاويه فوق لا بالونس. هاد لا بالونس غتعرفي لنا شنو؟ غتعرفي لنا لا ماس ديال لا بوتي وهي خاويه. غنحيدو هذيك لا بوتي اللي هي خاويه وغادي نحطو فوق لا بالونس لا بوتي اللي هي عامره بالماء دو مير. غادي تعافيش لينا واحد لا ماس غتكون هي لا ماس ديال لا بوتي زائد لو. وعارفين لا ماس ديال لا بوتي غادي نقصوها من هاد لا ماس اللي تعافيشات الاخرى. دونك غتكون هذيك هي لا ماس ديال لو. مفهوم؟ اولا كاين حل اخر، تكون عندنا لا بالونس الكترونيك وتكون ما تكونش عندنا واحد لا بوتي نفسها، ولكن غتكون عندنا واحد لي بروفيت غرادوي دو كاباسيتي تكون سوبيريور ا 75 مليلتر. لي بروفيت غرادوي واش غندير؟ نفس لي زيتاب. غادي نشعل لا بالونس، غنحط لي بروفيت غرادوي وهي خاويه. مفهوم؟ من بعد لا بالونس غادي تعافيشي ليا لا ماس ديال لي بروفيت. اش غادي ندير؟ غادي نكليكي على طار بور انولي لا ماس ديال لي بروفيت، ومن بعد غادي نفيرس 75 مليلتر دو لو دو مير في هاد لي بروفيت. وهاديك لا ماس افيشي بار لا بالونس راه هي لا ماس ديال هاد 75 مليلتر، وغتكون هذيك هي لا ماس. ونقدروا نجبدوا لا ماس بلا ما نديروا هاد التجارب كامله. نقدروا نجبدوها عندي غو عندي في. دونك عارفه العلاقه بين غو و في هي غو ايكال ام سور في. دونك كتبقى عندي ام هي لانكوني غادي نجبدها. ها هي غو ايكال ام سور في. دونك ام ايكال غو فوا في égale rho c'est quoi? C'est 1,1 kg par litre fois V هي 75 مليلتر. ولكن خصني نحول وحده فيهم، نحولها اما الليتر نحولها للمليلتر ولا المليلتر نحولها لليتر. نحول مثلا هذه المليلتر غتكون عندي 1000 لتحت مليلتر. دونك كتولي عندي هي 1,1 divisé par 1000 فوا لو فوليوم هو 75. اش كتبت انا هنا؟ 75 مليلتر، وهنا كيلوغرام مليلتر. غتمشي عندي هذه مع هذه وغادي تخرج ليا هذيك لا فالور اللي غتخرج لي اون كيلوغرام، ونحولها لغرام. فون نتمنى يكون هذا التمرين يكون واضح. اكزرسيس نيميرو 9 ماس دويل كتلة زيت. De l'huile est contenue dans une bouteille de volume V égale 33 centilitres. Sa masse volumique est ρ égale 0,920 kg par litre. Déterminez la masse M d'huile contenue dans la bouteille en grammes.
حتى هي ما فيها حتى شي حاجه. ديما تيعطوك واحد لانكوني، تعطيك جوج معروفين وكيقول لك قلب على واحد لانكوني. هنايا اللي معروفين غو و في، وكنقلبوا على لانكوني اللي هو لا ماس ام. دونك غو ايغال ام سور في، ام ايغال غو فوا في. وهنا حتموا عليا انني نحسب ام بالغرام. ابليكاسيون نيميريك غو ايغال كوا سي 0.9 كيلوغرام par litre fois V اللي هي 33 سنتيلتر. دونك هنايا خصني نحول هاد 33 نحولها من سنتيلتر، ما تبقاش عندي باش ما تبقاش عندي اللتر، نحولها للتر باش نختزل. هو مازال عندي هذاك الطابلو بنايا سنتيلتر 33 سنتيلتر نحولها للتر، غادي نزيد بزيرو هي 33 litres. Donc égale 0,920 kg litre fois 0,33 litre. litre غتمشي مع litre، وخصني نحول قالك حولها للغرام. دونك 1 غرام هي شحال؟ 1 كيلوغرام هي 1000 غرام. دونك لا بغيت نتحول للغرام خصني نضرب في 1000. هذه الا ضربتها في 1000 تولي 920. دونك هي 920 مضروبه في 0.33. داكشي اللي غيخرج ليا بالغرام. هي خرجت لي موما هنايا 33.6 غرام من بعد ما داروا لابليكاسيون نيميريك. انا ما حاضرش حدايا الكالكول هنايا باش ندير لابليكاسيون نيميريك. اسكو سيت ويل فلوت سور لو؟ دونك مي غادي نجاوبو من غو ايغال 0,920 كيلوغرام باغ لتر، و 0,920 هي انفيريور ا 1 اللي هي غو ديال لو. اي بويسك قلنا كاع الاجسام اللي غو ديالهم صغر من 1 راه الا خلطناهم مع الماء كيطلعوا فوق الماء، واللي غو ديالو صغر من كبر من 1 كيكونوا بلو دونس يعني اكثر كثافه كيهبطوا لتحت. دونك هذا بويسك غو ديالو صغر من 1 دونك ما غاديش il ne va pas flotter sur l'eau. Ah oui, il va flotter sur l'eau حيت غو ديالو صغر من 1 دونك غادي يطفو فوق الماء. كون كانت غو كبر من 1 il va couler. نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنسونيش من جيم سبقوا جيم و بارطاج.